بسم الله الرحمن الرحيم. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. القرآن الكريم لم يذكر اسما. قال تعالى: ومن آياتي أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. انتشر المخلوق اللي اسمه بشر في الأرض قبل الأنسنة، يعني أن هناك مجموعات في أكثر من مكان قامت عليها عملية الأنسنة. كيف ينتشر بدون زوجين بالمعنى البيولوجي؟ ما بينتشر، هو أصلا البهائم فيها أزواج. أين الأنثى؟ ما الأنثى أصلا بالوجود موجودة، وهو الذي خلق الزوجين الذكر والأنثى. طب ما عم يتكاثروا كانوا؟ ولما بدون تكاثر؟ طيب كيف يتكاثرون بلا إناث؟ كان في إناث ولا ما؟ اسم جنس، عم لك هو اسم جنس. نعم. للذكور وإناث. نعم. هو اسم مجموعة. نعم. هذه المجموعة من آدم القابلة للتكيف والتلاؤم، أكثر مخلوق متلائم مع إنه يعيش مع بعضهم ومع الطبيعة هو البشر. اسكن أنت وزوجك الجنة. كيف نفهم زوجك؟ طيب لن نتطرق إلى الجنة الآن. وزوجك كيف نفهمها؟ كيف نفهمها لأبنائنا وأولادنا؟ كونه آدم، إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية اصطفى هذه المجموعة. كان في مجموعة ثانية بده يساوي علاقة بيناتهم، علاقة علاقة اجتماعية واعية. لسه زوجه هو فئة ثانية من الناس اللي موجودة وياه، اللي اسمها هلا إنسان نياندرتال. آدم هو نحن، وزوجه هو إنسان نياندرتال، عاشوا مع بعض. إنسان نياندرتال انقرض. تفسير غريب للغاية، يعني غريب جدا جدا. يعني هذا بقول هلا تشوف كل الحفريات بتأكد. لولا حفريات نياندرتال يعني كنا ما نقول هذا الشيء، يعني مظبوط، او انسان جاوا او مظبوط كنا ما بنعرفها. صح. وقال تعالى: لكل نبأ مستقر وسوف تعلمون. مظبوط. اذا نحن نستمد مفاهيمنا القرآنية من الوجود، من الحفريات. اصبحنا الحفريات محقق. ولكل نبأ مستقر يا دكتور أرجوك هي يعني نحن بنستخدم معلوماتنا من المفسر لا من الوجود. لا، تحتمل الظن والتأويل أيضا. ماشي الحال. نحن إما أن تترك لأي نهائيا، بس تركوها لك. ماشي، اتركها. تقول إنه لا يجي تأويل النهائي بنحكي فيها. أما هلا ما تجي تقول إنه آدم ونزل من الجنة وكانت مرته معه وكذا. يا هي يا بدك تخلي هي، ونحن بدنا نأول التأويل. هذا التأويل وفوق سقفنا المعرفي. الآن في إمكانيات أن تفهم هذه الآيات، لأنه الواقع والمصداقية يؤيدها. الآيات التنزيل الحكيم آيات عقيدة على أتباع الرسالة المحمدية، من خارج التنزيل البرهان على مصداقيته. ونحن مطلوب من الإنسانية أن تبرر على مصداقية التنزيل الحكيم. ومصداقية التنزيل الحكيم، صاحب الحق في إظهار مصداقيته هو التاريخ كله. التاريخ الإنساني وتطور التاريخ الإنساني والمعرفة الإنسانية هما أصحاب الحق في إظهار مصداقية التنزيل. نعم. هناك من يقول أن المرجعية المادية قابلة للخطأ. حتى داروين في أوجها ربما كان لها عشاق هذه النظرية، وحين بعد حين بدأ يثبت بطلان بعض فقرات هذه. صلحها. نحن أولا نحن نصدق بأن هذا من عند الله، لا شك. نصدق، لا شك. سبحان الله. نعم. لا تنتبه. لا سبب نقول أنه آيات التنزيل الحكيم، آيات القرآن، دليل إيماني مو دليل علمي إلا بعد ما نظهر مصداقيته على أرض الواقع. هي دليل إيماني. الكلام جميل ولا أحد يستنكره عليك، لكن هذه المصداقية على أن لا تكون ظنية. هذا ما أريد أن أقول. المصداقية تتطور. المصداقية النهائية، قلت لك، التأويل النهائي لأي آية عندما يتحول النبأ إلى خبر يتحدث به الناس. الآن عندما لقوا إنسان نياندرتال موجود بالصين وموجود بأوروبا وموجود في أي مكان، في كل مكان، هذا اللي رافقه. لسبب الإنسان نياندرتال انقرض من 40,000 سنة وعاش مع أجدادنا في حوالي 60,000 سنة. وهون صار شوف في هبوطين، في هبوطين بالمصحف، لكن انتبهوا على الهبوطين وبيناتهم آية واحدة بس. آية واحدة. تفضل ندخل الموضوع مباشرة.
قالوا سبحانك ثم عرضهم على الملائكة قال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم. أنبئهم يعني تشيء ما بيعرفوه، أنبئهم بأسمائهم. فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. هو قال لك إني جاعل في الأرض خليفة وعلم آدم الأسماء. لزوجه لا، ما حكى على زوجه إلى الآن كل هذه الآية لا تتكلم عن زوجه. فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. هو بدي واقف عند هالناحية. لا أكملهم بعدين. على كل إن أفردنا لإبليس لا والمعصية حلقة كاملة. هلا ذكر الزوجة وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك. الزوجة ما حكى بالخلافة، الزوجة ما حكى بعلم آدم، ما قال شيء. الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فأزلهما الشيطان عنه فأخرجهم ما كان فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. هذا الهبوط. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو، يعني أنت وزوجك. في معاني كثيرة جدا يعني يتعود. هلا فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. الآية اللي بعدها في هبوطين في بيناتهم بس آية واحدة. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. قلنا اهبطوا منها ما قال بعضكم لبعض عدو، قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم. هدول اهبطوا منها جميعا. هل نحن أنا وياك منهم. فبين الهبوطين كان في الإنسان العاقل. بعد الهبوط الثاني نحن اسمنا الإنسان العاقل. الهبوط في أذهان الناس من الجنة إلى الأرض. لا كم هبوط فيه هون؟ كم هبوط؟ هبوطين بيناتهم مرتين، بيناتهم آية واحدة بس، واحدة آية واحدة. هاي الآية الواحدة اللي فيها السر كله فينا أنه نحن شلون هلا وصلنا. الآية واحدة. هون سؤال اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين وعلوا ما تبدون وما كنتم تكتمون. طيب إبليس كيف إبليس؟ رب العالمين قال قوله الحق وإبليس قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا. هذا العصيان والتمرد والمعصية من إبليس. قول الحق الله قوله نافس. انتبه نافس. الله ما قالنا صوموا، أمرنا نصوم. لو قالنا صوموا كان ما في واحد بالأرض ما بيصوم، صار قانون. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس. هناك أكثر من إشكال في الفهم. أولا استثني إبليس من الملائكة وليس من الشياطين. وفي آية ثانية عم يشرحها بالتفسير لم يكن مع الساجدين. قال يا إبليس ومنعك أن تسجد إذ أمرتك. وضحت؟ إبليس الله ما قال لإبليس شو قال للملائكة وأمر إبليس أمرا أما الملائكة قولا وقوله الحق يجب أن يسجدوا. ما في مجال. قوله الحق. الله سبحانه وتعالى قال للملائكة وأمر إبليس. لذلك إبليس عصى الأمر بآية أخرى ففسق عن أمر ربه. هلا وضحت شو معنات الروح وليس عن قول ربي. عرفت شو الروح من أمر ربي؟ نعم. يا أستاذ شو معنات الروح من أمر ربي؟ الروح مو أنه دخلكم، لا دخلنا. نعم. وقالنا هي إنه هي أوامر رب العالمين والمعلومات. هي الروح. شو يعني هذا الطيف المفهوم الواسع للروح يعني مو عاجبنا، يعني ما بعرف ليش. لا سبحان الله. هذا طيب سؤال جاوب ولا ما جاوب؟ بالطبع أجابنا ما قال ما دخلكم. يعني إنه والله ما دخلكم، لا دخلنا. طيب اثنين. هلا هون قلنا عن إبليس وآدم إنه إبليس إنه كان فسق عن الأمر ورب العالمين قال للملائكة. هلا العلاقة الاجتماعية علم آدم الزمرة ومعها زمرة ثانية. التلاقح بين الزمرتين صار عنه انه الزمرة الاولى علمت، صار في تفاعل بينه وبين الزمرة الثانية. انسان يانزرتال تعلم دفن الموتى لانه دفن الموتى صار بين الهبوطين. هذا ينقلنا الى قصة ابني ادم. بس هلا ابني ادم بيعرف شوية ادوات، عنده شوية ادوات بس وكان عنده دفن الموتى. واقدم ظاهرة في التاريخ كله بالنسبة للتاريخ العاقل الإنساني هو دفن الموتى. ما في ظاهرة أقدم منها. نعم.